الأقل هو الكثير، وعدم القيام بأي شيء قد يعد سلوكا مثاليا. ملخص كتاب ثروة المنطق السليم. لماذا تتفوق البساطة على التعقيد في أي خطة استثمارية؟ تأليف بن كارلسون، بصوت أحمد خيري. الإجابات البسيطة والحلول الأقل كلفة. من البديهي أن تكون هي ما نبحث عنه عند التعامل مع المشكلات وعند وضع الخطط والمنهجيات لتحقيق الأهداف. أليس من الغريب إذن أننا غالبا ما نميل للاقتناع بأن الأنظمة والعمليات المعقدة والمتطورة تتطلب أساليب معقدة ومتطورة أيضا للتعامل معها؟ الاستثمار مثلا إنه أحد المجالات المعقدة والتي تحتاج إلى حنكة عظيمة. هذا ما يمكن أن يغرينا لخوض تجربته بأكثر التكتيكات تطورا، ولكن المنطق السليم يعود ليقول لنا ألا ننسى الإجابات البسيطة، وذلك لا يعني أبدا أنها سهلة، إنما هي أقرب لما يسميه العرب بالسهل الممتنع. والوصول إلى أفضل النتائج في الاستثمار على المدى الطويل يأتي من الصلة بين البساطة والتطور. فإن أردت أن تقوم باستثمارات ناجحة، عليك أن تتقبل أن النجاحات الباهرة لا تحدث إلا لقلة قليلة من المستثمرين المحنكين. وعليك بالتركيز على أهدافك الخاصة. عندها ستجد أن أبسط الطرق وأكثرها تقليدية قد تكون الحل الأمثل. الاستثمار الذكي ليس معقدا، ولكن يجب أن نتعلم كيف نقوم به بطريقة صحيحة. الفصل الأول: أنت لست مضطرا للمنافسة باستثمارك، فقط ركز على تحقيق أهدافك. لديك مهمة الآن، وهي أن تحدد المنظور الذي سترى من خلاله الاستثمار. يوجد أمامك خياران، أحدهما هو أن تكسب عائدات فوق المعدل بكلفة قليلة نسبيا، والآخر أن تكسب أرباحا عظيمة ولكن بمستوى أعلى بكثير من التكلفة في مجال يصعب فيه حتى على المحترفين والكبار تقديم الأداء المتميز. ومن شبه المستحيل استمرار الفوز الدائم لأي كان، لأنها بيئة تنافسية صعبة، ولكنك لست مضطرا للمنافسة، وإنما ما يهمك هو أن تحقق أهدافك الشخصية. وما تجدر الإشارة إليه هو أن السوق اليوم يتحكم به محترفو الاستثمار المؤسسي، لكن هذا لا يعني أبدا أن المستثمرين الأفراد لا يمكن أن يحققوا أرباحا طائلة. فها هو وارين بافيت، أحد أكثر المستثمرين المعروفين نجاحا، وتقدر ثروته بالمليارات. قد بدأ كفرد. هذا ما يوصلنا إلى النوع المهم من الفروق بين المستثمرين، وهي الاستراتيجية التي يديرون بها العمل. فإما أن تقوم باتخاذ قرارات ذات جودة عالية في الإدارة الناشطة، أو تتبنى الإدارة الساكنة. ماذا يعني ذلك؟ إن الإدارة الناشطة تأتي في الغالب بالمال في مدة زمنية أقصر، وتتطلب اتخاذ عدد كبير من القرارات، والتي تصاحبها الخطورة العالية، وهي مناسبة أكثر لمن لديه الوقت والجهد والمصادر الكافية لدراسة القرارات وتحمل التبعات. فالمستثمرون المؤسسيون الكبار يمتلكون فرقا كاملة وميزانيات خاصة لدراسة هذه القرارات. أما المستثمر البسيط الذي لديه عمل وأسرة ويبحث عن طريقة لتنمية مدخراته، سيتجه بدواعي المنطق هو والمستثمرون المؤسسيون الصغار إلى الاستراتيجية التي توفر عليهم هذا الانهماك، وتترك المجال للزمن ليفعل فعله. كما تتخذ القرارات في هذه الحالة بناء على العواطف. لذا تذكر ألا تبيع وتشتري خوفا أو طمعا أو انصياعا مع القطيع، ولا حتى حسدا للآخرين أو محاولة للتفوق عليهم. فلا حاجة لك بالمقارنة، فقط ركز على أهدافك وأدرك حدود استطاعتك. لماذا؟ لهذا السبب الآتي. الفصل الثاني: أدرك حدود استطاعتك في عالم الاستثمار، وانتقي مجازفاتك الاستثمارية بحكمة. لعل أحد أهم الأمور التي يجب على المرء إدراكها هو حدود استطاعته، ولا يمكن تحقيقه. قد يبدو هذا تشاؤما للبعض، ولكنه أداة ممتازة لاستبعاد القرارات الخاطئة. فالمعرفة السلبية تساعد في تجنب المشاكل التي تولدها سلوكيات لا تسلم بالوقائع، مثل البحث عن طريقة سريعة لتصبح غنيا، أو أن تعتمد على الحدس في اتخاذ القرارات دون أي خطة تستند عليها. فاحذر، إن المشاعر ببساطة هي عدوة الاستثمار، لذا كن حكيما. اجمع الذكاء مع قدرتك على فهم المشاعر والتحكم فيها، واضبط نفسك وتحلى بالصبر والهدوء في المواقف الصعبة. تعلم من الماضي. نعم، قد لا يعطينا الماضي علم المستقبل، ولكنه يعطي ما يساعد على اتخاذ القرارات وخوض المجازفات على الرغم من خطورتها أحيانا. قد تعني خطورة المجازفة للبعض حالة التقلب في السوق، وللبعض الآخر خسارة المال أو الركود الاقتصادي.
وما يمكننا قوله بالتأكيد هو إنها تتلازم مع الربح وتزداد مع ازدياد كميته واحتماليته. لكل فئة من فئات الأصول التي تتكون منها المحافظ الاستثمارية خطورة معينة: النقد والسندات والأسهم، لكل منها خصوصيته، ويختلف القرار الذي ستتخذه في الاستثمار في أي من هذه الفئات حسب الأفق الزمني. فالنقد مناسب أكثر على الأفق الزمني القصير، والأرباح في النقد تزداد بشكل ثابت تقريبا ومضمونة، ولكنها على المدى الطويل تتأثر بمعدل التضخم وتضعف قوتها الشرائية. أما الأفق الزمني متوسط المدة فهو ظرف موائم للاستثمار في السندات. إنها على العكس من الأسهم تلزم الجهة المصدرة بالدفع لمالك السند في حالة الخسارة، إذ يكون صاحب الأحقية في التحصيل في حالة إعلان الإفلاس، ولكنها في الغالب متوسطة الأجل، وتزداد الخطورة في استثمار السندات مع الوقت لتأثرها بالمعدل العام للفائدة. أما الأفق الزمني الطويل فالأسهم هي الأكثر ملائمة له. مهما تقلبت الأسهم على المدى القصير، إنها تضمن الربح على المدى البعيد لمن يتمسكون بها. ويعد التقلب أو الانحراف المعياري في قيم العائدات أحد مقاييس الخطورة المعروفة، ولكنه قد يعني أيضا الفرص، ويعتمد ذلك على رد فعلك تجاه التذبذبات في السوق والأفق الزمني، لأنه يعود بنتائج مربحة على المدى البعيد. لتحديد مستوى الخطورة الذي تتقبله في حافظتك الاستثمارية، عليك هنا أن تسأل نفسك سؤالين مهمين: متى أحتاج المال؟ وما القيمة التي أستطيع تحمل خسارتها ماديا أو معنويا؟ وتذكر بألا تكترث لخرافات السوق أثناء ذلك. اقتباس: على الأفراد أن يدركوا أنه بغض النظر عن الابتكارات التي نراها في الصناعة المالية، فإن الصبر سيكون دائما عامل التوازن الأكبر في الأسواق المالية. الفصل الثالث: لا تكترث لخرافات السوق من حولك في عملية استثمارك. هل سمعت بعبارة عليك توقيت عملية الشراء توقيتا مناسبا لتحصد أرباحا معتبرة؟ حسنا، إنها إحدى الخرافات في السوق الاستثماري. فإذا استطعت التحكم بنفسك ولم تيأس أو تقم بالبيع في الوقت الخاطئ، فإن الأرباح ستكون بقيمة جيدة حتى لو تم الشراء بقيمة مرتفعة وأعقبها انهيار السوق. عليك أن تنتظر حتى يتعافى السوق قبل القيام بالاستثمار. انسى هذه الخرافة، حيث إن أداء السوق يكون أفضل ما يمكن عندما تبدأ الأمور بالتحول من سيء إلى ليس بذلك سوء، لأن التحسينات البسيطة تشعر المستثمرين بأمل أن الأمور ستمضي للأفضل من هذه النقطة. فإذا بقيت تنتظر حتى تصبح الأمور عظيمة، فربما تكون الفرصة لكسب أكبر قيم العائدات قد فاتتك. هل ترغب بسماع خرافة ثانية؟ إذن استمع لهذه العبارة: إذا استطعت توقيت الركود الاقتصادي القادم، تستطيع توقيت سوق الأسهم. إنها خرافة بلا شك، إذ إن سوق الأسهم له دوره كما هو الاقتصاد، ولكنهما منفصلتان في الحقيقة، ولا تؤثر إحداهما على الأخرى بالضرورة. أما فيما يتعلق بخرافة أن هناك نمط ما متكرر في دورات السوق عبر التاريخ، تذكر أن لكل عقد من الزمن تجاربه وتحدياته المختلفة، والتاريخ لا يعيد نفسه هنا. وفيما يخص مقولة أن السندات والأسهم تتحركان في طريقين مختلفين، إذا ارتفعت عائدات إحداهما تراجع أداء الأخرى، لا تقلق، فكلاهما ترتفع قيمته مع الزمن، ولا علاقة تظهر بين الفئتين عند تحليل البيانات. كما لا تنسى حقيقة أن بإمكانك النجاة من الأزمات الكبيرة النادرة باللجوء إلى الحلول البسيطة كالاعتماد على السندات، لأنه يمكن تحويلها إلى سيولة نقدية لشراء الأسهم عند انخفاض أسعارها. ومن أجل النفقات دون الحاجة لبيع الأسهم بالخسران، فالسندات أكثر ثباتا في وقت الأزمات المفاجئة. من ناحية أخرى، وفيما يقال بأن الأرقام القياسية الجديدة في سوق الأسهم تعني أنه على وشك الانهيار، اطمئن، لا شيء في السوق يمكن أن تراه وتتوقعه بهذه السهولة. بالطبع ليس من المرجح أن تستمر الأسهم بالارتفاع في القيمة بعد تحقيقها رقما قياسيا، ولكن ذلك لا يمكن اعتباره إشعارا لبيع الأسهم. أما انهيار السوق فلا علاقة له بوصول الأسهم إلى قيم غير مسبوقة. ومن يقول لك بأن الاستثمار في السلع الأساسية جيد على المدى الطويل، فذلك ليس بشرط أبدا، إذ إنه مرتبط بتضخم العملة على المدى الطويل نسبيا، ولكنها في الأوقات الأخرى متقلبة بشكل يتطلب جلدا غير موجود عند أغلب المستثمرين بالقدر الكافي لاحتماله، وهي أفضل للتجارة بدلا من الاستثمار. اجعل من فلسفتك الخاصة نهجا لاستثماراتك. الفصل الرابع: انتهج فلسفة استثمار تعكس توجهاتك الشخصية. على فلسفة الاستثمار الخاصة بك أن تعكس توجهاتك الشخصية،
وما تؤمن به في مجال الاستثمار أن تصوغها حيث تعكس فهمك للمخاطر المحتملة وتساعدك على تتبع استراتيجيتك التي ستطبقها. وعليك أن تعرف ما عليك فعله لتحويل هذه الفلسفة إلى حافظة استثمارية. إن الأوقات الصعبة هي التي ستمتحنها، فهي الرابط الذي سيعطي المعنى للعملية كاملة. توجد قاعدة إحصائية عامة اسمها قاعدة 20 إلى 80، وتنص على أن 80% من ناتج أي عملية قادم من 20% من المدخلات أو الأسباب المنتجة. وتطبق هذه القاعدة والتي تعرف أيضا بمبدأ باريتو على مختلف مجالات الحياة. عندما نعكسها على عملية إنشاء الحافظة الاستثمارية، فإن توزيع الأصول هي 20% من العمل الذي سينعكس على 80% من النتيجة. مرحى، كل ما علينا أن نفعله الآن هو البحث عن طريقة للوصول إلى توزيع الأصول بطريقة مثالية تضمن أفضل قيمة من العائدات. أليس هذا صحيحا؟ طبعا لا. فلا يوجد شيء اسمه التوزيع المثالي، ولكنك تستطيع تحديث إدخال التعديلات البسيطة مع تقدمك. إن الهدف من توزيع الأصول هو أن تصل إلى نقطة توازن بين ما تربح به وما تخسر به. نوع في الأصول لأنك لا تستطيع رؤية المستقبل. تنوع لكي تقلل ما ستندم عليه. ومع الوقت ستحتاج دوما للتحقق وإعادة التوزيع لضمان استرجاع التوازن، أي البيع مما ارتفع سعره أو للشراء ممن خفض سعره، والتحقق من أثر حركة السوق كتحرك معدل قيمة الأسهم. اختر التوزيع بحيث تحدد ما أنت مستعد لقبوله من السوق والخطورة التي قد تتأثر بها أقل ما يمكن. والآن، ما هي الخطة؟ اقتباس: تبدأ حكمة الاستثمار بإدراك أن العوائد طويلة الأجل هي الوحيدة المهمة. الفصل الخامس: الالتزام بالخطة أكبر أثرا من ذكائها. أفضل الخطط هي الخطة التي تطبقها وتنفذها، فالالتزام بالخطة أكبر أثرا من ذكائها. وعلى الخطة أن تأخذ بعين الحسبان ما يمكن أن يسير على نحو سيء وكيف يجب التصرف عند ذلك. ربما إن أهم فوائد وضع الخطة يكمن بتوقعك لأغلب ما قد يحصل، لذا فإن احتمالية أن تتفاجأ أقل، وعليه فإن احتمالية اتخاذ قرار مبني على رد فعل غير عقلاني تكون أقل بكثير. لكن من جهة أخرى تعتبر مرونة الأهداف ومرونة الخطة وقبولها للتغييرات إحدى نقاط القوة في التخطيط. قد لا تصل لما أردته تماما، ولكن التخطيط يبقى أحد أهم النشاطات لنجاح الاستثمار. لذا قم بكتابة بيان سياسة الاستثمار الخاص بك. ركز على أهدافك وفكر على المدى البعيد، وحافظ على ما يحفزك لادخار المال. الاستثمار يشتري لك الوقت والحرية للقيام بما تحب أن تفعله بدلا من أن تحبس فيما يجب عليك عمله من أجل نفقات الحياة. فقرة بارزة من الكتاب: التغلب على السوق أصعب مما يعتقده معظم الناس. إنه ليس مستحيلا، لكنه لن يكون سهلا أبدا. فالصبر والعملية القابلة للتكرار ستساعدك على زيادة احتمالات نجاحك. الخاتمة: قد يبدو كل ما مر ذكره بديهيا جدا ومتماشيا مع المنطق وبسيطا، وهذا فعلا هو الموضوع. إن الاستثمار لا يحتاج بالضرورة إلى علم لا مثيل له ليكون ناجحا. ما دمت تعرف ما تريد وتفهم ما يقع تحت سيطرتك وتريد الوصول إلى فائدة واقعية، وستكون صبورا في عملية اكتسابك للثروة، وستضع خطة وتمضي في تنفيذها بثبات، فإن ثروتك هي المنطق السليم. ويبقى فقط أن تتأكد بأن المال بعينه ليس هو الغنى الحقيقي، بل تكمن الثروة في المعنى الحقيقي الذي ستسقطه على نفسك في اكتساب التجربة وشراء الوقت من عمرك. فالوقت هو السلعة الأثمن.